انتم هم سامعين بغراب المقابر؟ الله اكبر، يا ساتر، وش ذا؟ استغفر الله، يركض. الله اكبر، الله اكبر، اقف يا ربي. الله اكبر، يا ساتر، يا وليد، شو هذا؟ الله اكبر، لا حول ولا قوة الا بالله، استرنا يا رب. مثل ما شفت، هذا الفيديو لقيته منتشر على التيك توك ومسوي ضجه بالتيك توك كلش كبيره، وعلى استناد انه هذا الغراب بالمقبره يسمع اصوات الاموات واصوات عذابهم ويصرخ ويكبر بالمقبره مثل ما سمعتوا. وهذا الفيديو حقق تفاعل كلش كبير، بحيث جاب عدد لايكات 3 مليون point 2 وعدد المشاهدات 71 مليون. والاغرب بالموضوع ان هذا الفيديو مبين بنسبة كبيرة انه هو من انتاج الذكاء الاصطناعي، وللاسف اغلب العالم مصدقته وجايب تفاعل كلش قوي. صراحة يا اخوان، الذكاء الاصطناعي جاي يتطور بشكل كلش كبير وجاي يغزو مواقع التواصل بشكل مرعب وخطير، وللاسف من قوة الذكاء الاصطناعي اللي جاي ينتشر ما خلى الناس تصدق بالفيديو الحقيقي او المزيف. والله يا عمي، الله يعلم ايش راح يسوي هذا الذكاء الاصطناعي بالمستقبل. وهسه وصلنا لنهاية الفيديو، اكتبوا لي رايكم بالتعليقات وحطوا لي لايك وتابعوا وانتظرونا بالفيديو القادم.